سالو لي زامي، جيسبر كو فوزالي بيان. معكم عماد زنيتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. اللي اول مره تشوفوا القناه ديالي تنقول لكم مرحبا بكم. نتوما في قناه عماد زنيتي، الهدف ديالها تعليمي 100%. ما تنساوش تابوناو في لاشين، تفعلوا الجرس باش يبقى يوصلكم ديما الجديد. الناس اللي ديجا ابوني تنقول لكم ميرسي بوكو على لي كومونتير ديالكم، على الميساج ديالكم، ومرحبا بكم ان نوتر فوا. تنتمنى انني نكون عند حسن الظن ديالكم ونكون تنبارطاجي معكم دي زاستيوس اللي غادي يفيدوكم في لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز ان شاء الله باذن الله. اليوم ان شاء الله غادي نوريكم واحد الطريقه ولا واحد لا فاصون اللي هي سهله بزاف كيفاش تطرح السؤال وكيفاش تجاوب عليه. كيفاش تطرح السؤال وكيفاش تجاوب الا تسولك زعما هذاك السؤال. الوغ غادي السؤال كيف تتعرفوا في اللغه الفرنسيه، يا اما تيكون سؤال سامبل ولا سؤال بواحد الادوات ديال الاستفهام، واحد الادوات ديال الاستفهام بحال كيف، اين، كم. هادو ادوات يتسموا ادوات الاستفهام. الوغ اليوم ان شاء الله غادي نوريكم بواحد الادوات ديال الاستفهام كيفاش دير طرح السؤال، وبهذوك الادوات ديال الاستفهام الا تعطيكم شي سؤال بهذوك الادوات ديال الاستفهام كيفاش دير تجاوب بكل بساطه. ما تبقاش توحل، باش ما تبقاش توحل فاش تكون تبغي شي واحد تسولك بغيتي تجاوبو تقدر تجاوبو تو سامبلومون، ما تبقاش واحل ولا معكل ولا شي حاجه. الوغ غادي نبداو باول اوتي الدراري تنستعملوه بزاف، هو اسكو. اسكو اللي هو باللغه العربيه هل، فهمتوا؟ اسكو هل. فاش تبغي تطرح السؤال مثلا تنقول له هل تفهم الفرنسيه، تنقول لك est-ce que tu comprends le français. est-ce que tu comprends le français هي هل تفهم الفرنسيه. الوغ عقلوا est-ce que tu comprends le français. ديما الدراري اسكو فاش يسولك شي واحد اسكو الجواب تيكون وي ولا نو. عقلوا اسكو تيكون الجواب وي ولا نو، حتى تزيد الجمله ضروري تقول في الاول يا اما وي يا اما نو. باغ اكزومبل انا سولني هذا السؤال غادي نقول له وي تابعوا معايا نعطيكم السر. هو قال لك tu تتولي جو. وي جو كومبرون لو فرونسي. الوغ عقلوا نعطيكم السر هانتوما. اسكو شنو تتولي يا اما وي يا اما نو. الوغ انا قلت وي، شنو ولات هي جو. الوغ تنقول جو وتنزيد هاد اللعيبه اللي ورا فهمتوا؟ تنقولوا وي جو كومبرون لو فرونسي ولا نو جو كومبرون با لو فرونسي. فهمتوا؟ تزيد غير با ولا تزيد نو با، هي تزيد غير با سي ميو. الوغ تنقولوا وي جو كومبرون لو فرونسي. غادي نزيدكم سؤال اخر باغ اكزومبل، نزيدكم سؤال اخر. اسكو tu aimes le chocolat. هل تحب الشوكولاته. Est-ce que tu aimes le chocolat. Est-ce que tu aimes le chocolat. قلنا يا اما نجاوب اسكو باش تجاوب يا اما وي يا اما نو. باغ اكزومبل هنا نو تو شنو قلنا، شنو تتولي تو تتولي جو. ها هي شنو تنزيد هنا، بما انني نو شنو قلنا، نو تنديرو نو با، تنديرو نو هنا و با هنا. او تتحيد مع الا تتولي اكسون. ها هي تنقول نو جو نيم با لو شوكولا. الا كنتي تتوحل في هاد اللعيبه هادي حيد هادي خليها هكا، قول نو جيم با لو شوكولا. زيد غير با في اللور. فهمتوني ولا فهمتوش؟ زيد غير با في اللور. واش فهمتوني؟ وهنا تبدلات، حيدنا الاس حيت اس هذا فيرب ديال البروميي غروب. في لا كونجيغيزون ديال البروميي غروب في البريزون تنزيدو اما او في جو او اس في تو. الوغ جو شنو تنزيدو غير او على فان. اللي ما فهمش لا كونجيغيزون يمكن يرجع لي فيديو راه داير شرح لا كونجيغيزون بواحد لا ميثود اللي هي سامبل و افيكاس باش ان شاء الله تفهموه بكل بساطه. الوغ شنو قلنا، نو جيم با لو شوكولا. الا بغيت نقول وي غنقول وي في بلاصه تو شنو تولي جو، غنقول وي جيم لو شوكولا وغنخلي نفس الجمله. فهمتوا؟ الوغ راه فاسيل الدراري، غير تبعوا هاد لا ميثودولوجي اللي تنوريكم pour apprendre le français facilement et efficacement ان شاء الله. واحد لا ميثود اللي هي افيكاس. مثلا est-ce que vous partez en vacances. est-ce que vous partez en vacances. هل ستذهبوا، هل انتم في رحله، هل تذهبون في رحله. باغ اكزومبل غادي نجاوب وي. هاد فوا الدراري راه بحال تو. فو شي واحد تنحترمو تنقولوا له فو، تو تنقولوها عاديه. الوغ تنقولوا وي هادي نرومبلاسيها بجو. بارتي هادي او زد حيت فيرب تنزيدو او زد هنايا في هذا الفيرب ديال التروازيام جروب. هنا تتبقى غير اس. الوغ شنو تنقول لو فيرب بارتيغ هذا بيان سور تنقول وي جو بار اون فاكونس. لاحظتوا تنشدو غير هادو تنحطوه، تنزيدو غير وي ولا نو. وي جو بار اون فاكونس. واش فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ راه ساهله. هانتوما est-ce que tu comprends le français. oui je comprends le français. non je comprends pas le français. est-ce que tu aimes le chocolat. non
Est-ce que tu aimes le chocolat? Non, j'aime pas le chocolat. Oui, j'aime le chocolat. Est-ce que vous partez en vacances? Oui, je pars en vacances. Alors هادو هما لي كيسيون est-ce que كيفاش تنسول وكيفاش تنجاوب بكل بساطه. لا عطيكم السر. دابا غادي ندوزو لهاد لي زوتي ديال الاستفهام. كال وهاد كال وكال وكال. غادي نشرح لكم لا ديفيرونس. هاد كال الدراري تتقول المفرد المذكر، مفرد مذكر ماسكولين سينغولير ام اس ماسكولين سينغولير. هذه تتقال المفرد مذكر. بغيت انا نسول على شي حاجه مفرد مذكر تنقول كال. بغيت نسول على شي حاجه مفرد مؤنث تنقول كال. كال مفرد مؤنث راه بحالها غتنزيدو ال او على فا. كال كيل عاوتاني مذكر جمع. كال مؤنث جمع ماسكولين بلوريال فيمينين بلوريال. الوغ عقلوا عليهم نعطيكم السر. نعطيكم لا فراز وتشوفوا كيفاش نديرو نجاوبو تا هو. باغ اكزومبل تنقول quel est le meilleur joueur de foot pour toi. quel est le meilleur joueur de foot pour toi. من هو احسن لاعب بالنسبه لك. من هو احسن لاعب كره القدم بالنسبه لك ولا لاعب كره بالنسبه لك. الوغ الدراري شنو تنجيو؟ انتبهوا معايا نعطيكم السر لهاد القوالب هادو. انتبهوا باش تفهموا. تنجيو الدراري هي كال. هاد كال هادي تتمشي معاها او اس تي. او اس تي ديال لو فيرب اتر. تجي وراها ديما وراها هاد اي. تجي وراها شنو تاخذ هذا. تتقول لو ميور جوور دو فوت بور طوا. شنو تتولي موا. بور موا تتشد هذه تتحطها هنا تتقول اي. ها نتوما هذه كيلي تتحيد تتشد السؤال لو ميور جوور دو فوت بور طوا تتشدو تتحط لو ميور جوور دو فوت بور موا حيت هو قال بالنسبه لك. الوغ فاش نقولوا احسن لاعب كره بالنسبه لي ما تبقاش لك طوا. شنو تتولي موا. شنو تنشدو هاد اي وتنحطوها هنايا وتنزيدو. باغ اكزومبل زين الدين زيدان مثلا لو ميور جوور دو فوت بور موا سيتي بور موا اي زين الدين زيدان. فهمتوني ولا فهمتوش؟ الوغ راه ساهله ماشي صعيب. غادي نمشيو عاوتاني لهاد المفرد المؤنث. Quelle est la vraie raison de son départ. Quelle est la vraie raison de son départ. وباش انا تنعرف واش هذا ندير المذكر ولا بغيت انا نسول باش نعرف واش ندير المذكر ولا المؤنث. تنجي لهنايا تنقول لو ميور راه بادي بلو ميور العقل. لو ميور مذكر حيت نتوما لو مذكر. هنا لا فغي الوغ راه مؤنث. غادي ندير هذا المؤنث. فهمتوني ولا فهمتوش؟ لا فغي ريزون دو سون ديبار ما هو زعما بحال ما هو السبب ما هو الدافع الحقيقي لرحيلك. شنو تنجيو الدراري ورا هادي قلنا هانتوما ورا تنقولوا لا فغي ريزون دو سون. هنا ما تبدلش سون ما تتبدلش طوالي تتولي موا. عقلوا لا عطيكم السر. وحاجه اخرى دابا نوريها لكم ابخي. الوغ شنو تنقولوا لا فغي ريزون دو سون ديبار اي تتزيد حداها. باغ اكزومبل شنو هو لا فغي ريزون دو سون ديبار اي لو بروي مثلا الضجيج. هنا quels sont vos projets pour les vacances. ما هم زعما ما هم بحال مشاريعك في العطله. هنا لاحظوا معايا الدراري شوفوا هاد كال مذكر جمع شفتوها هي باس. فاش تكون مذكر جمع ولا مؤنث جمع تنديروا الصون. فاش تكون مفرد تنديروا اي. فهمتوني ولا فهمتوش؟ عقلوا الصون و اي. لاحظوا هنا باش عرفنا جمع هانتوما فو بروجي زعما مشاريعكم بور لي فاكونس. الوغ شنو تنديرو الدراري؟ فو شنو تتولي الدراري؟ فو ما تتبقاش فو تتولي مي. هاد الشيء خصكم تعرفوه الدراري. هذا الدرس راه شارحو بوحدو. تنقولوا مي بروجي بور لي فاكونس تنحطوا هاد الصون هنا. الصون تتقولهم شنو هو. عاوتاني ندوزو لهادي هادي مؤنث جمع. تنقولوا كيل سون لي شانسون كو تو بريفير. Quelles sont les chansons que tu préfères. شنو غادي نقولوا الدراري؟ les chansons que tu شنو تتولي je. les chansons que je préfère تنحطوا الصون هنا sont. par exemple les chansons que je préfère sont وتتقول لهذاك الاغاني اللي تعجبوك نتايا. فهمتوني ولا فهمتوش؟ واش اورينتال اوكسيدونتال على حسب انت شنو تعجبك اكزاكتوم. ولا تقدر تقول شي شونتور معين. فهمتي؟ الوغ عقلوا لا عطيكم السر. حاولت نبسط لكم الماكسيموم بوسيبل. تفرجوا في هذا الشيء اللي شرحت لكم. تفرجوا عاودوا تفهموا هذاك بلا تنقولوا هذاك السر اللي كاين.
فهمتوا؟ كاين واحد السر، تفرجوا وعاودوا باش تفهموا هذا الشيء اللي شرحته دابا، تفهموا بواحد لا ميثود اللي هي ساهله غادي يجيكم ان شاء الله باذن الله. تنتمنى ان الفيديو ديال اليوم يكون فاتكم، تنتمنىكم انكم تستافدوا، تنتمنى انكم تافونسيو في لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز بكل بساطه. ما تنساوش تخليو لي دي كومونتير كي جاكم لا فيديو، تبروبوزيو عليها دوطخ سوجي، تبارطاجيو مع لي زامي ديالكم لا فامي ديالكم، وتانفيتيو لي زوطخ اللي باقي ما دايرينش ابوني في لاشين باش يتبع لي زوطخ فيديو ان شاء الله، وباش تا هو يتاميليورا في لابرونتيساج ديال لا لونغ فرونسيز. كان معكم عماد زنيتي، الامل اللقاء بكم في فيديوهات جايه، تنقول لكم السلام عليكم.